Salam alaikum, Inch'Allah, cette vidéo on va l'exercice 3 diagramme de phase. On a le diagramme de phase du système MO3 MgMO4 à la pression atmosphérique. السؤال préciser la formule chimique des composés définis Y. خاصنا نحددوا لهم la formule chimique de هذا composé défini Y. Ce diagramme de miscibilité totale à l'état liquide. عندنا امتزاج كلي في l'état liquide في الحالة السائلة عندنا liquide homogène et non miscibilité à l'état solide وفي الحالة الصلبة ما عندناش امتزاج كلي. La formation d'un composé défini à fusion non congruente تشكل واحد composé يعني مركب à fusion non congruente اللي كنقصدوا بها un composé défini à fusion non congruente est un composé qui se transforme avant de fondre مركب كيتشكل قبل ما كيذوب لينا. وباش كنعرفوا راه عندنا composé défini à fusion non congruente كنلقاو واحد العمود فيرتيكال يعني عمودي وفي لا فان ديالو كاين واحد البالي وهاد البالي جا في لا ريجيون اللي فيها الليكيد بليس سوليد دونك نقولوا عندنا كومبوزي ديفيني ا فوزيون نون كونغريونت. لو كان هاد المستقيم لا فان ديالو جانا في هاد لا ريجيون ديال ليكيد هوموجين كنقولوا راه عندنا كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت. دابا كيبقى لينا كيفاش كنحددوا لا فورمي شيميك ديال هاد الكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت. في هاد الدياغرام هذا عندي دو كومبوزي MOO3 و MgMOO4. كنشد الكومبوزي الاول كنديرو بين قوسين كنسميه A والكومبوزي الثاني تا هو بين قوسين وكنسميه B. هاد A و B هما اعداد يعني شحال كيمثلوا لينا من MOO3 ومن MgMOO4. كتمشي نتايا الدياغرام ديالك خاصك تشوف هاد الكومبوزي ديفيني اين كومبوزيسيون جا فيها. بحال دابا هنايا موضحين لينا وعطاونا 66% ولكن هاد 66 ديالاش واش ديال MO3 ولا MgMO4. هاد 66% راه بالنسبه ل MgMOO4. دائما كنبداو من الجهه المقابله اللي هي هذه 10 20 30 40 50 60 وهنا كاين 66%. ولا يمكن لك تاخذ بالنسبه ل MOO3 غير هي خاصك تبدا من هنايا غتجيك 10 20 30 غتجيك 34%. بالنسبه ل MO3 اللي بغيتي تاخذ بالنسبه ل MO3 ولا MgMO4. في هذه الحاله هما مبينين لنا 66% اذا غناخذ ديال MgMOO4 وغتجي غادي تحدد لي الفراكسيون مولير ديال هذيك الكومبوزيسيون اللي عندنا في الدياغرام بالنسبه ل MgMO4 اللي كتساوي 0.66. دونك 66% قسمناها على 100 عطاتنا 0.66. هاد لاصوم ديال الفراكسيون مولير راه كيساوي 1 ماشي كيساوي 66 ولا حيدنا النسبه المئويه كتساوي B حيت بالنسبه ل MgMO4 راه عندنا B على A بلس B. كل واحد عنده طريقه خاصه ديالو باش يجبد لنا A شحال كتساوي و B شحال كتساوي. هما يا الفوق قسموا على B والتحت قسموا على B عطاتهم 1 على 1 زائد 1 سيغ B عطاتهم 1 سيغ B كتساوي 1 دومي يعني جوج A كيعطيونا B جوج ديال المرات A كيعطيونا B. هذا كيعني لينا بان A كتساوي 1 و B كتساوي 2. غنجي هنايا غنعطي A 1 و B غادي نعطيها 2. شحال عندي من عنصر ديال MG؟ عندي جوج ديال المرات ديال MG دونك MG2. بالنسبه ل MO عندي 1 هنايا وعندي 2 هنايا هي 3 MO. والاكسجين عندي هنا 3 وهنا 2 في 4 هي 8 و8 زائد 3 هي 11 اكسجين. وهذا هو الكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت. ليكزيستونس دان سول بوين اوتيكتيك عطاونا لا كومبوزيسيون ديالها ولا تمبيراتور. دونك هذه هي بوين اوتيكتيك. شنو هي هاد الاوتيكتيك ولا كنقول لها سهل الانصهار؟ Un eutyctique est un mélange de deux corps purs qui font et se solidifient à température constante. الخلط ما بين جسمين اللي كيكونوا في الحاله النقيه يعني في ليطا بور اللي كيذوبوا وكيتصلبوا لنا في واحد درجه الحراره اللي ثابته. السؤال الثاني قالك سير لو دياغرام فيغ اباريتر لا كورب دي ليكويديس et celle دي سوليديس. خاصنا نبينوا لهم المنحنى ديال ليكويديس او ديال سوليديس. بالنسبه للمنحنى ديال ليكويديس هو هذا اللي باللون الاحمر. ليكويديس و سوليديس راه شرحناهم في الفيديو السابق. وبالنسبه لاكوب ديال سوليديس هي هذه اللي درتها باللون الخضر. السؤال الثالث انديكي لي فاز اكزيستون دون لي ديفيرون دومين. كل مجال في هذا الدياغرام خاصنا نحددوا لا فاز اللي فيه. بالنسبه لهذا المجال واحد دائما الفوق كيكون عندنا ليكيد هوموجين. الا مشينا لا ريجيون 2 وبغينا نحددوا لا فاز اللي فيه كنشوف على الجهه ديال اليسار وعلى الجهه ديال اليمين بلا ما نقرب هذا البالي اللي كاين لتحت. الا شفنا على اليمين غنلقاو الليكيد ولا شفنا على اليسار غنلقاو MOO3 في ليطا سوليد. دونك في المجال الثاني كتقول لي عندنا الليكيد بليس MOO3 في ليطا سوليد.
إلا مشينا للمجال الثالث نفس الطريقة غادي نشوف على اليمين غنلقى MgMO4 ليطا سوليد، وإلا شفنا على اليسار غنلقاو الليكيد. دونك في المجال الثالث كتقول لهم عندنا الليكيد زائد MgMO4 في ليطا سوليد. إلا مشينا للمجال الرابع نفس الطريقة غادي نشوف على اليمين غنلقاو هاد الكومبوزي ديفيني اللي حددنا في السؤال الأول، وإلا شفت على اليسار غنلقى الليكيد. في المجال الخامس كذلك غادي نشوف على اليمين غنلقى MgMO4 في ليطا سوليد، وإلا شفنا على اليسار غنلقاو هاد الكومبوزي ديفيني. بالنسبة للستة إلا شفنا على اليمين كذلك غنلقاو هاد الكومبوزي ديفيني، وإلا شفنا على اليسار غنلقاو MO3 في ليطا سوليد. دونك هذه هي لا كوريكسيون اللي وضحتها دابا. آخر سؤال tracer la longueur de la courbe d'analyse thermique que l'on obtiendrait lors des refroidissements 2200 degrés Celsius et 700 degrés Celsius d'un liquide de composition équimolaire en MOO3 et MgMO4. Pour cela, on précisera là où les phases en présence au cours des temps. طالبين منا رسموا واحد لا ليغ ديال لا كورب d'analyse thermique. شنو هو l'analyse thermique؟ L'analyse thermique repose sur l'étude de la variation au cours des temps de la température d'un système en refroidissement. بهذا السؤال الرفرواديسمون عطاوه هنا من 1200 دوغري سلسيوس حتى 700 دوغري سلسيوس. لا كومبوزيسيون ايكيمولير يعني بالتساوي ما بين هاد دو كومبوزي اللي هي 50%. دونك التبريد الرفرواديسمون غيجي من 1200 دوغري سلسيوس اللي علمتها هادي بالاحمر حتى 700 دوغري سلسيوس. لا كورب داناليز تيرميك اللي فيها الرفرواديسمون درجة الحرارة كتبدا تنزل دلالة الزمن. إلا مشينا من 1200 دوغري سلسيوس دونك غنمشيو من الليكيد وغنبقاو نازلين حتى غادي نوقعو في الاصطدام الأول ديال هاد لاكور. دونك هاد الاصطدام الأول عندنا لاباريسيون دو بروميير كريستال دو MgMO4، ظهور أول كريستال ديال هاد MgMO4. ولا لاحظتو معايا لاكور دو ريفرواديسمون الفرق ديال الزمن تغير، وكنبقاو غاديين حتى كنوصلوا لهاد بروميير باليي اللي جانا في 826 دوغري سلسيوس اللي فيه لاباريسيون دو بروميير كريستال ديال الكومبوزي ديفيني اللي لقينا في السؤال الاول. وهاد الباليي كتكون فيه درجه الحراره ثابته. من بعد كنكملوا الغفرواديسمون حتى لدوزيام باليي واللي فيه بروميير كريستال ديال MOO3 وكيبقى غادي الغفرواديسمون التبريد حتى 700 دوغري سلسيوس. دونك الاصطدام الاول ظهور ديال الكريستال ديال MgMO4. في هاد الحاله هاد الليكيد هوموجين عطانا MgMO4. من بعد غادي نوصلوا لهاد الباليي هاد الريجيون 3 فيها الليكيد بليس MgMO4 عطاتنا هاد الكومبوزي ديفيني. وفي دوزيام باليي الليكيد عطانا هاد الكومبوزي ديفيني زائد MOO3 وعند درجه الحراره اللي كتساوي 700 دوغري سلسيوس. في هاد لا كومبوزيسيون 50% عندنا MO3 وهاد الكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونس.